العلاج التكليح يتم ازاي؟ صنفر بدون ما نوصل للصاج والبرايمرات اللي تحت، يعني صاج فوق الصاج اي دي اللي بيحمي الصاج او القلبه، وفوق القلبه طبقه برايمر. ده كان مكلح، العلاج بتاعه ده ازاي؟ ده جزء من اللون المفروض ان هو يتشال، ده فوق البرايمر، يعني اخترق الورنيش واللون وصل للصاج وعاوز اعالجها وارجعها زي المصنع. في الحاله دي تعمل ايه؟ ده هو الوش برايمر، هو اللي بيعادل طبقه الاي دي، تدي اللون بتاعك وبعد كده الورنيش. ممكن حد يقول لنا طب انا عايز اشيل طبقه الورنيش دي باي ماده وارجع انزل ورنيش. طبعا برضك الكلام ده تتصنفر بصنفره 320، وبعد كده دي طبقه اللون يا رجاله، بعد كده بطبقه الورنيش. السلام عليكم يا رجاله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بالنسبه لعلاج التكليح يتم ازاي؟ بالرش. التكليح علاجه رش. طيب هنا بصوا يا رجاله، دي طبقه الورنيش الاصليه. الابيض ده الورنيش اللي كلح واتكسر، والاسود ده اللون بتاع العربيه. طيب عايزين نعالج بقى التكليح ده. طيب ادي معانا سقف اهو مكلح، يتعالج ازاي؟ طبقه الورنيش دي تتشال تماما بدون، وده يتصنفر بدون ما نوصل للصاج والبرايمرات اللي تحت. يعني الورنيش تحت منه في لون، تحت اللون في برايمر، تحت البرايمر في بطانه اسمها اي دي. تصنفر، اهم حاجه ما توصلش للصاج. طيب عمليه الصنفره تتم ازاي؟ نشوف كده بعد الصنفره بتكون عامله ازاي عشان نبدا اللي احنا نرش. ادي كده بعد عمليه الصنفره يا رجاله، بصوا ده البرايمر اهو، شايفين اللي تحت ده الرصاصي، ده الاي دي. تحت الرصاصي الاي دي ده في الصاج، ممنوع اللي احنا نوصل للصاج. تمام يا رجاله. وادي البرايمر اللي هو بيعادل الفيلر، يعني احنا معانا ادي فيلر اهو، ادي كبوت متبطن فيلر، تمام، ده فيلر اهو، ادي اللون الورنيش متصنفر فوق منه طبقه الفيلر، ده هيترش. الفيلر ده هو اكنه اللون اللي هو الرمادي اللي انتم شايفينه ده بيترش في المصنع، بيعادل الفيلر بتاعنا. صاج فوق الصاج اي دي اللي بيحمي الصاج او القلبه، وفوق القلبه بيرشوا طبقه برايمر. طيب ده كان مكلح، العلاج بتاعه ده ازاي؟ تم بالصنفره، اتصنفر تماما بشكل كامل زي ما احنا شايفين. في صاج كشف وبدا ان هو ياخد ده ايبوكسي او اي برايمر يعني مانع للصدى او كده. في ناس بتبطن فيلر. هنا هناخد بالنا، بصوا يا رجاله اهو، دي تتشال كده الافضل. ده جزء من اللون اهو، ده جزء من اللون المفروض ان هو يتشال، ده فوق البرايمر، ده هنشيله نمسكه بالصنفره كده عشان خاطر الحاجات دي ممكن تمص وتحور معاك. ممنوع يكون فيه اي ورنيش على السقف او اي دهان علشان خاطر ما يحورش كده. انت بص، انت خلصت تماما من اي دهان اللي موجود، البرايمر اللي ترش في المصنع. بس تبدا بقى انت ترش ايه؟ ترش اللون بتاعك والورنيش. لو موجود اللون ده يعني ممكن ترش عليه، لكن مش هيكون ده اصح حاجه. اصح حاجه انك تتخلص من اللون تماما، يا اما طبقه اللون دي تكون متغطيه السقف بالكامل وانت عملت فيه عمليه صنفره، مش يكون هنا حته لون وهنا برايمر، هنا حته لون وهنا برايمر، هنا حته لون وجنبينها برايمر. لا كده بقى السطح ايه؟ عالي وواطي. فالافضل انت تخلص منه عشان يبقى سوا واحد، وتبدا اللي انت تعمل عمليه الرش. طب انا دلوقتي حته كشفت مني وحته فيها حاجه زي كده، عايز الم الحاجات دي كلها بدون ما اصنفر ابطن فيلر وارجع اصنفره. تعمل ايه في الحاله دي؟ يكون معاك فيلر اللي هو النون ساندنج، اللي هو الويت اون ويت. تبدا اللي انت ترش السطح بالكامل، يعني، وده هيكون افضل علشان خاطر لو في صاج معاك مكشف او حاجه تبدا ترش الويت اون ويت. ده فيلر بيترش ما بيتصنفرش، واخدين بالكم هنا يا رجاله. فهنا الويت اون ويت هيكون كويس لحاجه زي كده، عشان حاجه زي كده ما تعملكش حرف البويه حاميه ممكن تخليه يفوش او حاجه. تنزل بالويت اون ويت بتاعك، وبعد كده بالبيس كوت اللي هو اللون اللي هو ده البرونزي ده او النحاسي ده، وبعد كده تنزل بالورنيش. فيكون برضك انك لو نزلت الفيلر اللي ما بيتصنفرش هيكون حاجه كويسه جدا للمعدن يعني العربي. يعني بص هنا يا رجاله، ده فيلر، بصوا ادي البرايمر، ادي الاي دي، وتبدا بعد كده تنزل انت بطبقه اللون والورنيش. ده هيكون حل كويس جدا معاك يعني. ادي هنا يا رجاله، بصوا هنا كده، بصوا هنا ده قلبه اهو مكشف، وادي البرايمر. بس ده عادي لو نزلت عليه باللون على طول، لكن الافضل برضك تنزل ويت اون ويت، هيكون اعمل لك. الا اذا في ناس بقى بتنزل وش لون وبتحط له في الاول ايه؟ طبقه مصلب كده هون، وبعد كده طبقه لون اخرانيه بدون مصلب، وبعد كده الورنيش. ولكن هيكون ده لازم ترجع للدعم الفني او النشره الفنيه. مفهومه كده يا رجاله؟ يعني كده الطبقات لازم تتخلص منها. طيب ممكن حد بقى يقول لنا انا معايا التكليح يعني اخترق الورنيش واللون وصل للصاج وعاوز اعالجها وارجعها زي المصنع. في الحاله دي تعمل ايه؟ ادام وصلت للصاج يبقى لازم تدي الطبقات اللي كانت على العربيه، اللي هو طبقه القلبو او الاي دي. طبعا دي مش موجوده ولا في مراكز الخدمه ولا في الورش. ايه اللي بيعادلها حاجه اسمها ووش برايمر او اتش برايمر. هو الوش برايمر هو اللي بيعادل طبقه الاي دي.
وفوق الاي دي قلنا في طبقه البرايمر. ايه اللي بيعادل البرايمر؟ اللي هو الفيلر، سواء فيلر بيتصنفر او فيلر ويت اون ويت. اللي مستغرب الكلام اللي بنقوله، مجرد ما تكتبه على اليوتيوب، بتكتب بعد منه طرق دهان السيارات او احمد جمال جمعه، هتوصل للانواع الفيلرات دي يعني. فهي العربيه اصلا في الفابريكا 4 طبقات: طبقه قلبه، وطبقه برايمر، وطبقه لون، وطبقه ورنيش. تمام كده يا رجاله؟ طيب انت بقى على الصاج عايز ترجعها فابريكا، يبقى تدي اي دي. ايه البديل بتاع الاي دي؟ الوش برايمر. طيب وبعد الاي دي في طبقه برايمر. ايه البديل بتاع البرايمر؟ يبقى اللي هو الفيلر او الويت اون ويت. وبعد كده تدي اللون بتاعك، وبعد كده الورنيش. ده في حاله اللي انت لو معاك العربيه منقره وعايز تشيل الدهانات كلها زائد التكليح ومش عارف ايه، وعاوز تخليها زي على الحديد، وتبدا اللي انت تتعامل معاها دهان، تعملها بالطريقه دي. ممكن حد يقول لنا طب انا عايز اشيل طبقه الورنيش دي باي ماده وارجع انزل ورنيش. طبعا برضك الكلام ده مش هينفع تلاقي فيه ده بقيع دهان، لانك لو شلت الورنيش ده دلوقتي حاليا حالا هتلاقي اللون تحت الورنيش ده غير اللون ده. يعني ده لون اهو، والورنيش اتكلح من عليه. لو شلت الورنيش ده دلوقتي حالا هتلاقي اللون هنا غير اللون هنا. فلو جيت نزلت ورنيش جديد هتلاقي فيه اختلاف في اللون. ليه؟ لان ده الورنيش اتشال من عليه، قعد فتره مكلح وهكذا، فاللون ابهت واتغير وكده. وطبعا بقى فوطه زفره مشيت ومش عارف ايه وكلام من ده. فانك تشيل الورنيش وطبقه تنزل طبقه ورنيش على كله، طبعا الكلام ده ما ينفعش. ممكن تشيل الورنيش ده وتبدا اللي انت هتقابل بقى لون زي ده، تصنفر اللون وتدي فوق منه طبقه لون، وبعد كده الورنيش. اي سؤال عندك، اي اضافه، سيبها في التعليقات، ان شاء الله نعمل لها فيديو مخصوص، مفيش اي مشاكل. بالنسبة لعملية الصنفرة، علشان خاطر اخواننا سألونا على الصنفرة، افضل حاجة هتكون المكنة والوسيط اللي هو الانترفيس. زي ما احنا شايفين مكنة صنفرة بالهواء او بالكهرباء، تكون مكنة 5 أو 6 أو 9، وتبدأ اللي انت تصنفر بصنفرة 320، وبعد كده 400 وال500، وممكن 240. ولكن مش هتلاقي نظام بيقول لك 240، ولكن بنقول لك علشان خاطر يعني لو حابب تاكل طبقة الورنيش اسرع، لو طبقة الورنيش معاك سميكة، ممكن بال 240 عادي. وبعد كده ال 320 وال 400 وال 500 وال 600 والحاجات دي، تبدأ اللي انت اخرك في الصنفرة 600، تتخلص من طبقات الدهان دي اخرك بال 600، وبعد كده ترش على ال 600. بعد كده تنفض بقى طبعا وتطهر. عاوز بقى تدي الويت اون ويت او الحاجات دي، وتبدي بعد كده بقى طبقه اللون والورنيش زي ما هنشوف ان شاء الله دلوقتي مع بعض. هنا طبعا يا رجاله يعني خارج طبقه اللون، تدي طبقه اللون وتبص عليها في حاجه عاوزه تتسحق كلام من ده. دي طبقه اللون يا رجاله. بعد كده بتنزل بقى بطبقة الورنيش. شايفين اللون يا رجالة؟ بص انت عليها، تشيك على الدهان بتاعك كويس قوي. ادي هنا الجزء ده، فاكرين الجزء ده يا رجالة ايه؟ افضل عمليه صنفره تبقى معاك كويس قوي انك تصنفر بمكنه الصنفره. مكنه الصنفره والوسيط اللي هو الانترفيس ده هيكون معاك كويس قوي، هيظبط لك الصنفره 100 100. حاول ما تصنفرش بايدك وكلام من ده، مش هتعرف تشيل طبقات الدهان. المكنه هتكون كويسه قوي على فكره يعني. يا رب يكون الفيديو سهل يا رجاله. قناتك بتدور على اي حاجه تخص دهان السيارات، اكتبها على اليوتيوب، واكتب بعد منها اسم القناه او احمد جمال جمعه، ان شاء الله توصل للفيديو اللي انت عايزه. اعجاب حلو، ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.